عملت لك اطيب اكله بتحبها. يا ابو رامي روق دقيقتين بس. يا أنا يا أنا يا نسيم. ما بدي صباح هلا. ما حسيت بشيء، ما انتبهت على شيء. عم ليش بحياتك في شي مرة حسيت؟ في مشكل. شو في؟ شو؟ أنا عملت هيك؟ سكتي! شو هيدا؟ هيدا تكنو. أنا ورامي بنتسمع عليها سوا. تخدش الاسطوانة لأن الظاهر الدولة رفعت سيفها. هي كمان غلطة ما هيك؟ أبو رامي قلي الحقيقة. بهيك ظروف.